يو السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ صافا بيان تخي بيان. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه مولدي طاي تي في. المهم كما شفتوا في العنوان ديال هذا الفيديو غادي نجاوب على واحد من اكثر التساؤلات اللي شاغلين جمهور الراب المغربي، وهذا السؤال متعلق بالرابور الفاسي المعروف يوس 45 او يوس 45 او يوس 45 اللي كيتعتبر واحد من احسن الروابا في المغرب، حيت كيتميز بخصائص ما كاينينش عند كاع الروابا في المغرب، واللي من بينهم التميز ديالو بلي تكنيك والتقنيات المتعلقه بالطريقه اللي كيرابي بها، من الفلوات اللي كينوع فيها والستيلات المختلفين اللي كيدخل من غير الراب، اللي من بينهم الفاست راب والار ام بي والراكا والريغي الى اخره. هذا بالاضافه لملكه الصوت الزوين اللي عنده اللي كتخليه يلعب اي ستيل بغا. ومن غير الفلوات المنوعين والستيلات المختلفين، يوس كيتعتبر رابور متكامل، يعني اي حاجه كاينه في شي رابور واحد اخر كتلقاها في يوس 45، من كتابه عميقه ولي بانش لاين وقوافي الى اخره. وهاد الميزه ديال الكمال في الراب نادرا فين كتكون عند شي رابور، الا ما قلناش باللي هاد الميزه ما كايناش الا عند يوس 45 اللي كتخلي كل واحد كيتمزك ليه يستمتع بالستيلات المختلفين اللي عنده، وكيرضي كل نوع من لي فان اللي عنده بالستيل اللي كيبغي كل واحد من لي فان ديالو. غير هو يوس 45 واخا كيبان لي انا شخصيا رابور متكامل، كيبان لي ما واخدش حقه في الراب، وهذا الشيء طبعا عنده اسباب اللي كيتحمل جزء من المسؤوليه ديالها يوس 45، والجزء الثاني كيتحمله الجمهور ديال الراب. المهم قبل ما نخوض في التفاصيل ديال هاد الاسباب اللي خلات يوس 45 ما واخدش حقه في الراب، نرجع بكم شويه اللور البدايات ديال يوس 45 اللي الا جينا نقلبوا في الديسكوغرافي ديالو غنلقاوه بدا الراب وهو مازال صغير. والا جينا نحسبوا عدد الاغاني اللي خرج من البدايات ديالو ليومنا هذا، نقدروا نصنفوه من اكثر الروابا اللي عندهم اغاني والبومات في المغرب. غير هو يوس 45 شحال هادي وليومنا هذا مازال كيبان لي داير الراب غير هوايه، وهذا التعامل ديالو مع الراب كهوايه كيبان لي هو من اكثر الاسباب اللي خلاوه ما ياخدش حقه في الراب المغربي، واخا وصل لواحد المستوى لا باس به ديال الشهره اللي كيبان لي يقدر يولي بفضل هذا المستوى واخد حقه في الراب، حيت رابور يستاهل. وباش ياخد حقه في الراب خاصو ينتقل من رابور هاوي لرابور محترف. يا جدع الله العظيم مالكش حق. ازاي؟ والاحتراف هنا ما كنقصدش به انه يولي رابور كيرابي مزيان حيت هو اصلا رابور واعر، ولكن يولي محترف ملي يرد الراب ديالو كوميرسيال، كما داروا بزاف ديال الروابا اللي من بينهم حليوه وطوطو والفرده ومؤخرا طيفلو. وكما كتشوفوا المستوى ديال هاد الروابا كيطلع يوم بعد يوم، واخا ما كيحطوش اشتراكات بزاف في القنوات ديالهم، المشتركين والمتابعين للقنوات ديالهم كيطلعوا بزاف، وهذا الشيء راجع للعقود اللي سناو مع الشركات اللي ولات مكلفه بالاعمال ديالهم، واللي من بين هاد الاعمال المهرجانات وغيرها من حفلات خاصه وتيشورتات للبيع خاصه بهم، والاشهارات اللي كيديروا الماركات في الاغاني ديالهم، كما دار حليوه في تراك اديداس والسبعاتون في تراك لاكوست ومسلم في كابايرو. وهذا الشيء اللي كيخلي كل اغنيه حطوها هاد الروابا كتوصل لمستوى عالي ديال المشاهدات والمبيعات في لي بلاتفورم، حيت كيكون مخدوم عليها مزيان من جميع النواحي، على عكس يوس 45 اللي مازال كيعول على المجهود الفردي ديالو في التراكات بلا ما يسني عقود مع شركات فنيه. وابار يوتيوب وسبوتيفاي اللي ولا كيحط فيها تراكات حاليا، الحاجه الوحيده اللي كتميزو على الروابا المشهورين انه كيدير اغاني مع روابا ما معروفينش، وكيبان لي هادي اكتر حاجه كيعول عليها باش يدخل فلوس من الراب، حيت كيتخلص من الاغلبيه د الروابا اللي كيغنيو معاه. وهاد القضيه مزيانه بالنسبه للروابا اللي كيعاونهم يوس 45 باش يبانوا، ولكن كتاثر سلبيا على يوس 45 حيت الاغلبيه ديال لي فيتشرينغ اللي كيدير ما كيكونوش بروفيسيونيل، لا من ناحيه التصوير لا من ناحيه جوده الصوت، والتالنستريات كيكونوا غالبا غير مطيليشارجين من يوتيوب وما مخدومينش. وحتى الاداء ديال يوس 45 بزاف ديال لي فيت كيبان ضعيف، حيت كيكون الهدف ديالو غالبا هو يتخلص من الاغاني اللي كيدير مع الروابا، وهو براسو قالها في تراك راكا راب الا شفتيني في شي فيت ميك. وابار هاد الشيء تقوى التراكات اللي كيحط يوس 45 بزاف كتاثر على القيمه ديالو وكتخلي بزاف يملوا منه، على عكس الروابا الاخرين اللي كيغيبوا بزاف
وملي كيحطوا تراكات جداد كياخذوا حقهم حيت كيلقاو الجمهور توحشهم. المشكل الكبير ان يوس كيبان لي شخصيا مازال ما بغى يستوعب ان الطريقه اللي كيخدم بها هي اللي كتخليه ما واخدش حقه، وكيخلي بزاف ديال الروابا قل منه في النيفو غير حيت بدلوا الطريقه ديال الخدمه يهربوا عليه بزاف. وهذا الشيء كيبان لينا في لي زابوني ونسب المشاهدات في يوتيوب. واخا يوس 45 كيبان ليه هذا الفرق مازال معول على راسو بوحدو في الراب. ومن واحد الجمله كلاشا بها الطفل مؤخرا واللي قال له فيها قول الشركه ديالك يخليوك تلوح التراك. كيبان لي بلي يوس مستهزئ بهاد المساله ديال الشركه تكلف بقناه رابور في يوتيوب، وما عارفش بان الشركات اللي كيسنيو معاهم الروابا هما اللي مطلعين روابا واللي من بينهم حليوه. اللي الا جينا نقارنوه مع يوس غنلقاو يوس 45 احسن منه في جميع النواحي، غير حليوه كما قال المثل عرف مناش كتكال الكتف. وملي سنا مع شركه سوني قدر يوصل لمستوى عالي ديال الشهره والفلوس واخا ما عندوش تراكات بزاف. وإلا جينا نحسبوا تراكاتو راهم ما غيدوزوش 5% من التراكات اللي عند يوس 45. وكون كان يوس كيفكر كما كيفكر حليوه كون حطم كاع الارقام القياسيه في نسب المشاهده، لا في الشهره لا في الفلوس، كما محطم ارقام قياسيه في عدد التراكات اللي عنده من غير البوم 100 تراك اللي خرج منه مؤخرا اكثر من 20 اغنيه. واخا هكاك بسبب الاعتماد ديالو على المجهود الشخصي خرج من هذا الالبوم تراكات بجوده ناقصه في الصوت، وهذا الشيء عنده علاقه حتى بانه ما كياخذش وقته الكافي في الخدمه، الشيء اللي كيخلي بزاف ديال التراكات ما ياخذوش حقهم من نسب المشاهده واخا يكونوا خارجين بكاليتي عاليه، حيت كيخرج تراكات بزاف وما كيديرش وقت طويل بين كل تراك كيخرجو. ومن غير يوس 45 الجمهور كيلعب دور كبير في كون يوس 45 ما واخدش حقه في الراب، حيت يوس كيستهدف غالبا غير الناس اللي كيتمزكوا غير للراب، الشيء اللي خلى الجمهور ديالو يكون قليل بالمقارنه مع روابا قل منه في النيفو، حيت الجمهور ديال دوك الروابا منوع ما كيتمزكش غير للراب. داكشي علاش هاد النوع من الروابا كيدخلوا ستيلات بزاف في الراب باش يجذبوا جمهور كبير. ومن بين هاد الروابا طيفلو اللي كان يوس 45 سبب في الشهره ديالو، حيت عاونو فاش كان يلاه بادي، وحيت طيفلو كيرابي بلغه مفهومه عند كاع الناس ودخل ستيلات بحال الراي في الراب قدر يولي مشهور اكثر من يوس 45. وحيت يوس بقى كيرابي بلغه اللي ما كيفهمها غير الجمهور الحقيقي ديال الراب واللي ما كيتمزكش حتى لستيل اخر، الجمهور ديالو مازال قليل بالمقارنه مع روابا اخرين اللي من بينهم طيفلو والسبعاتون. من هنا كنوصل ميساج للناس اللي كيتمزكوا للراب، بغيت نقول لكم تبقاو تعمقوا مزيان باش تميزوا بين الرابور اللي احسن من الاخر. راه ماشي حيت رابور كيسب الدوله طلعوه بحجه انه كيدافع على الشعب، لا رابور دخل لكم الراي في الراب تفضلوه على رابور يغني الراب بالقواعد ديالو بحال يوس 45، حيت الراب في الاخير كيبقى نوع موسيقي. الا ما كنتوش غتميزوا فيه بين الرابور اللي كيرابي وبنادم اللي عاطيها غير التخلاط من الاحسن ما تمزكولوش. المهم الفكره العامه لهذا الفيديو ان يوس 45 والجمهور بجوج كيتحملوا المسؤوليه في كون يوس 45 ما واخدش حقه. كيبان لي انه صعيب العقليه ديال الجمهور تبدل، حيت اصلا قليل اللي دوا والاغلبيه كيهمهم غير الارقام وكيتبعوا غير الستيلات الساهلين اللي ما كاينينش عند يوس 45، حيت عودنا غير بالعمق في الكلمات والفلوات. اللي كيهمنا وكنتمناو انه يوس 45 يبدل الطريقه ديال الخدمه ديالو اللي خدموا بها روابا وصلوا لمستوى عالي ديال الشهره، واخا هما قل منه في المستوى ديال الكلمات والفلوات الى اخره. وكيبان لي ان يوس قادر يبدل الطريقه اللي كيخدم بها وما كاين حتى شي مبرر يخليه معول غير على راسو، حيت قديم وعنده معارف بزاف في الدومين. وهذا الشيء الا قلتو شخصيا غير حيت انا فان ديال يوس 45 وهو من اكثر الروابا اللي كنتمزك ليهم وكنحتارمو بزاف. وكيبان لي انه ما واخدش حقه، داكشي علاش درت هذا الفيديو باش نوضح الاسباب اللي كيبانوا اللي خلاو يوس 45 ما ياخدش حقه، وفي نفس الوقت نبارطاجي هاد الاسباب مع الناس، حيت كيبان لي هاد السؤال ديال علاش يوس 45 ما واخدش حقه في الراب اثار جدل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي. المهم الخوت هذا ما كان في هذا الفيديو. كما العاده الى عجبكم هذا الشيء اللي كندير ما تنساوش تنضموا للقناه ديالي بالضغط على زر الاشتراك اللي كاين حدا السميه ديالي مول الديتاي، توركوا على جيم وتخليو تعليق زوين للتحفيز. كان معكم مول الديتاي، تهلاو فراسكم.